السلام عليكم يا اخواني اخواتي، لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وسنه سعيده عليكم، وتنتمنى ان شاء الله تدخل عليكم هذه السنه بالصحه والعافيه وراحه البال وان شاء الله بكل ما تتمنوا. اليوم حبيت نشارك معكم واحد الكيكه اللي تعجبني بزاف، وخصوصا انني من عشاق ديال الحمض. يعني الناس اللي تعجبهم الحمض بزاف غادي تعجبهم. كيكه واعره وزوينه، وان شاء الله غادي نقدمها لكم بحجم عائلي كبير. نتوما الا بغيتوها صغيره ممكن تقسموا المقادير على جوج. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو المقادير. بسم الله. عندنا هنايا 6 ديال البيضات، وعندنا 2 كيسان عنبه ديال الزيت، وعندنا 2 كيسان عنبه ديال السنيده، وعندنا هنايا كاسه العنبه ديال عصير ديال الحامض. اللي ما تعجبوش الحامض بزاف ممكن يكتفي بنصف كاس. عندنا 2 كيسان ديال ياغورت من اي نوع، وعندنا هنايا 10 ديال 2 حامضات، وعندنا 4 ديال الخمارات، وعندنا هنايا غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال الكونفيتير. ممكن ديروه ديال الحامض، يستحسن يكون ديال الحامض. الا ما عندكمش ممكن ديروا ديال المشماش. عندنا هنايا 8 المعالق كبار ديال الكوك رقيق، الا كان غليظ غربلوه، وعندنا 400 غرام ديال الدقيق ما يعادل 4 كيسان العنبه. ودابا غادي ندوزو للطريقه. غادي ناخذ اناء ونضيفوا ليه البيض، 6 البيضات، 2 كيسان عنبه ديال الزيت، و2 كيسان عنبه ديال السنيده، الملحه، وهنا راه الملحه ضروريه طبعا. غادي نخلطوا الكل جيدا، اما بالضراب او الخلاط الكهربائي لمده 5 دقائق او اكثر. المهم حتى يبيض لنا الخليط، يعني تشوفوا اللون ديالو تغير والعناصر كلها انسجمت مزيان. من بعد تنضيفوا 2 معالق كبار ديال الكونفيتير، نعاودوا نخلطوا الخليط مزيان. ونضيفوا قشور ديال الحامض، قشور ديال 2 حامضات، ونضيفوا دانون او الياغورت طبيعي، ومن بعد تنضيفوا الكوك، نخلطوا الكل جيدا. كيف لاحظتوا معايا ان العصير ديال الحامض تنخليه هو اخر حاجه، يعني حتى تنضيفوا الدقيق ونضيفوا كل شيء المقادير وتيبقى هو اخر حاجه تنضيفوها للكيك ديالنا. ودابا غادي نضيفوا الخمارات، 4 الخمارات،
ودابا تنضيفو الدقيق شويه بشويه، نكملوا الكميه اللي عندنا ونرجعوا معكم. كي شفتوا معايا يعني بعد ما كملنا الكميه ديال الدقيق ديالنا اللي هي 400 غرام ديال الدقيق او ما يعادل 4 الكؤوس العنبه، يعني دخلناها كامله. دابا غادي نبداو تنضيفوا الحامض شويه بشويه حتى نحصلوا على القوام اللي بغينا، وتنبداو تنخلطوا. علاش دفنا الحامض هو الاخير؟ لانه هو تيساعد على التخمر وتيساعد على التهويه ديال الكيك، يعني تيجي منفوخ مزيان، يعني يستحسن حتى الاخير عاد نضيفوه وتنبداو تنطربوا حتى ندخلوا الكميه اللي عندنا ديال الحامض ونرجع معكم. ها نتوما كي تشوفوا معايا الكيكه ديالنا وجدات، ما بقى لينا الا نجيبوا المول ديالنا بعد ما دهناه بالزيت او الزبده ورشيناه بالدقيق. ملي تبغيو تخويو الكيك حاولوا تهزوا يديكم مزيان باش تجي الكيك مهويه. ودابا ما بقى لينا الا ندخلوها الفران ونرجع معكم. ها هي الكيكه ديالنا بعد ما وجدات وطيبناها، وهذا هو الشكل ديالها النهائي كي تيجي، يعني زوينه بزاف. والتزيين تيبقى حسب الاختيار ديالكم، ممكن تغلفوها بالشوكولات لان الشوكولات الاسود تيجي بزاف مع الحامض، تتجي واعره، ديروا لها الكاناج ديال الشوكولات، او تكتفيو انكم تزينوها بالكوكو بحال هكا او لوز ايفيلي، يعني تيبقى لكم الاختيار. انا هنايا رافقتها مع الكريمه ديال الحامض، وان شاء الله غادي نقدمها لكم في حلقه مقبله ان شاء الله. هانتوما كي تشوفوا جات مهويه بزاف ورطبه زوينه بزاف، نتمنى تجربوها. وقبل ما نودعكم ما تنسوش تدعموني بلايك واشتراك وتعليقات، واي اسئله انا راه الاشاره. ودمتم سالمين والى اللقاء.